السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في وصفة جديدة من مطبخ أم ريتاج. اليوم إن شاء الله غادي نحضر معكم بسبوسة اللي كتجي زوينة رائعة في المذاق. المكونات بساط جدا، نتمنى أنكم تجربوها وتنال الإعجاب ديالكم. ندوزو المكونات والطريقة على بركة الله. هنايا عندنا علبة ديال الياغورت ديال الفاني عادي، هنايا الزيت العلبة ديال الياغورت هي باش كنعبرو بها الزيت وسنيدة، وهنايا جوج كيسان ديال السميده رقيقه ديال البغرير، حتى هي العلبه ديال الياغورت هي باش كنعبرو بها السميده رقيقه. هنايا جوج بيضات بحراره المطبخ، هنايا ساشي ديال الفاني وساشي ديال الخماره وحامضه كنحكو لها غير القشور ديالها. وخليكم مع الطريقه على بركه الله. وهنايا غادي ناخذ ان بول ولا اناء، غادي نديرو اول حاجه جوج بيضات يكونوا بحراره المطبخ، غنزيد عليهم ساشي ديال الفاني وقبيصه ديال الملح، وغادي نخلطو هاد البيض مزيان، وغادي نزيدو عليه سنيده، وغادي نخلطوهم مزيان حتى يولي لنا خليط ابيض. تيولي لنا هاد المزيج بيض، كنحركو فيه مزيان كما قلت لكم حتى يولي لكم البيض ابيض، كنحركو فيه حتى يولي ابيض صافي. وكنزيدو عليه الزيت، ما كنديروش دفعه كامله، تيتمازج لنا الخليط. كنزيدو عليه داك الياغورت ديال الفاني، صافي كنديرو عليه داك القشور ديال الحامض، كنحكو غير هاد الصفر، مكنوصلوش لداك البيض لحقاش كيكون مر. كنخلطهم حتى هما مزيان كنزيد عليهم ديك السميده، كنزيد عليهم ساشي ديال الخميره، نخلطوهم مزيان. وهنايا غادي نخلي هاد السبوسه الخليط ديالها 8 دقائق حتى 10 دقائق يشرب شويه عاد باش ندخلوها للفرن. من الاحسن حقاش ملي كنخليوها 8 دقائق او 10 دقائق كتجينا زوينه ورطبه. وخليكم معايا. وهنايا بعد ما خلينا الخليط ديالنا 8 ديال الدقائق او 10 دقائق غادي نديروه فوق المول، نفرغوه في المول. وهنايا غادي ندخلوه للفرن اللي شعلناه من قبل عافيه مهيله، نشعلو عليه غير من التحت حتى تحمر لينا من التحت ونهبطوها تحمر شويه من الفوق. وخليكم معايا. بعد ما جبدناها من الفرن راه كتجينا على هذا الشكل، وغادي نسقيها بداك السيرو اللي صايبت. هذاك السيرو خاصو يكون دافي شويه عاد باش ديروه فوق منها، ما ديروش سخون بزاف، يكون دافي. خليكم معايا في الشكل النهائي.
هذا هو الشكل النهائي ديال البسبوسه، كتجينا على هذا الشكل. انا هنا زينتها بالكاوكاو مهرمش، يمكن لكم تزينوها باش ما بغيتو، وبالصحه والراحه. وما تنسوش بارطاجيو وديروا لايك وشي كومونتيرات زوينين. وشكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. غادي نصايبوا السيرو ديال البسبوسه. غنديروا نصف كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الماء، وغادي ناخذ ديك الحامضه اللي حكينا لها القشره ديالها، غادي نديروها معاها، نقطعوها دوائر، نحيدو لها العظم. غادي نعصروها غادي نحركوها مزيان مزيان، وغنديروها على عافيه مهيله حتى تبدا تقلين واحد شويه، وغادي نحيدوها باش نسقيو بها البسبوسه.